طيب يا حيدر انت تريد والله اني مسكت نفسي ولكنك انت لم تمسك نفسك. طيب يا حيدر قل لي انا ضل في ايش يا حيدر؟ انا ضل في ايش؟ كيف؟ ما هو الضلال اللي عندي؟ اعد سؤالك اعد. ما هو الضلال الذي عندي؟ الضلال عندك انك في حيرة من امرك وضال ولا تعرف طريق الحق من الباطل. طيب عرفوني يا حيدر، تفضل. جيد. انت الان اذا اردت حكما شرعيا الى اين تذهب؟ كيف تتعبد؟ بماذا تتبع؟ كيف تتجه الى الله؟ افعل كما فعل هنالك وسيله. افعل كما فعل الشيعة الاخبارية. بين العبد والرب. افعل هيسمعني بقى. الوسيله. افعل كما فعل الشيعة الاخبارية، قالوا عندنا القرآن والعترة ولا نتجاوز هذا، وان الاصولية ماذا عندك؟ تكلم. ماذا عندك؟ ما انا بتكلم يا حيدر، بس انت رغاي قوي يا حيدر، مش عايز تسمعني خالص. اسمعني بقى يا حيدر، ما انا اتكلم اسمعني. اسمعك الكلام لك. طيب افعل كما قال الشيعة الاخبارية. اقول كما قالت الشيعة الاخبارية ان يوجد عندنا القرآن والعترة ولا نذهب الى مراجع ونفعل كالشيعة الاصولية الذين اخترعوا عقيدة المراجع وان هذا من الكذب. فانا اتمسك بالقرآن والعترة ولا اتمسك بمراجع او شيء. وعندنا موجود الى الان شيعة اخبارية كواثق الشمري لعنه الله، وموجود ايضا عبد الحليم الغزي لعنه الله، وايضا عندنا شيعة البحرين اخبارية. فلماذا لا اكون مثلهم يا حيدر؟ تفضل. انت شيعي ولا شنو انت؟ انت تقول انا سني، كيف سني ويتبع شيعي؟ اقول يا حيدر انا انت تريد الحقيقة ولا ابن عمها؟ عايزك تتكلم بحقيقة بمذهبك على مود افهم عنك انت شنو. طيب حيدر، انت ماذا تقول عن الشيعة الاخبارية يا حيدر؟ الشيعة الاخبارية الذين تمسكوا بالقرآن والعلم. انا اسألك وترد السؤال بالسؤال كيف؟ انت اجب. طيب هذا من باب التعريف. مذهبك ماذا؟ على ماذا تعتمد انت؟ انا كاتب سؤال الي. انا كاتم صوتي، هذا سيكون من باب التعريف. حيدر انا واسمعك. من الشيعة الاخبارية. انت نعم. تتبع ماذا؟ كيف؟ ما هو مذهبك؟ كيف تاخذ الاحكام الشرعية؟ اقول لك انا طبعا كاتم صوتي، انا هقول من الشيعة الاخبارية واقصد هذا الزنديق الكليني. ما انا قلت لك من الشيعة الاخبارية يا حيدر، لماذا ترفضني؟ لكن انت لن تقبلني لو قلت لك ذلك من الشيعة الاخبارية. انت تقول انا سني، كيف سني تقول شيعة اخبارية؟ اذا انت شيعي. انا من الشيعة يا حيدر، قلت لك من الشيعة الاخبارية، ما الذي يجعلني اكذب؟ من الشيعة الاخبارية. لكن اقول لك لماذا رفضت ان اقول لك ذلك؟ اقول لك لماذا؟ قبل قليل انت قلت انا سني، كيف سني وتقول انا شيعي؟ لاني لو قلت لك من الشيعة الاخبارية سترفضني وتحذرني يا حيدر، لانهم اخبرونا انكم تكرهون الشيعة الاخبارية. لماذا احضرك ولماذا؟ ليس لدي من هذا النوع التعصب الديني او التطرف او كذا أو يعني انت لا تكفرني يا حيدر، انت لا تكفرني الان. سني، انا جاري سني، انت تقول كذا، انا جاري سني، ناكل معا ونشرب معا ونتعايد معا ونعمل معا. دعك من هؤلاء السنة ودعك من النواصب ان اتكلم. انت لا تكفر الشيعة الاخبارية يا حيدر. انا لا اكفر اي شخص، من انا حتى اكفر؟ الحمد لله. يعني احنا يا حيدر عندنا في مصر يوجد مجموعة من الشيعة الاخبارية، وهي يرجعون الى القرآن والعترة بفهم العترة، ولا نرجع الى احد من المراجع، لان التمسك يكون التمسك بالائمة المعصومين فقط. فهل انت بذلك ترفضني يا حيدر؟ انا لا اعرف اي شخص، ما لي دخل بك ارفضك، ليش ارفضك؟ طيب انا عندي سؤال يا حيدر. نحن عندنا الشيعة الاخبارية يا حيدر، ولو تفتح والله الكتب في يدي، ان اعتقدوا بتحريف القرآن. هل انت تنكر ذلك علينا؟ من يعتقد؟ الشيعة الاخبارية اجماع عندنا. إنا لما ذكر وأنا لو حافظون القرآن يقول إيش كيف؟ لا اسمها إن نحن أنا مش مهم. لكن احنا عندنا آيات الله، عندنا الشيخ والكتاب في يدي والله، الشيخ المرزا الشيخ المحدث حسين النوري الطبرسي، الكتاب في يدي الآن لو فتحت لك والله. وهو قال في عنوان الكتاب فصل الخطاب في إثبات تحريف كتاب رب الأرباب. وعندك الآن في يدي والله كتاب أصول الكافي
عن ابي بصير عن ابي عبد الله عليه السلام قال: ومن يطع الله ورسوله في ولاية علي بن ابي طالب وولاية الائمة من بعده فقد فاز فوزا عظيما، هكذا نزل بها جبرائيل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعندي روايات كثيرة في ذلك يا حيدر، حتى السيد نعمة الله الجزائري وامام الكتاب الان الانوار النعمانية، وافتح لك وترى هل انا كاذب ام لا، والكتب امامي ورب الكعبة، يقول بتواتر القول بتحريف القرآن، وهذه عقيدة وردت عن آل البيت. اهل البيت يقولون القرآن محرف؟ والله الروايات موجودة في الكتاب امامي. ايه انت تاخذ من اي كتاب له مصادر معتبرة، مصادر الكافي يا حيدر، الكافي. يحرف، وان الله سبحانه وتعالى في المعنى يقول انا انزلنا الذكر وانا له لحافظون. الكافي يا حيدر، يقولون الذكر هنا ليس هو القرآن الكريم اي بعض الادعية، لكن يقولون هنا يا حيدر انا الذي نقلت لك الان من كتاب الكافي لمحمد بن يعقوب الكليني. يا سيد انا قلت لك ليس كل شيء نحن كمذهب الشيعة الامامية ناخذه قمر. ليس كل شيء في منهج الامامية ليس كل شيء في الكافي ناخذه قمر، يجب ان نعرضه على القرآن والعقل. القرآن والعقل. طيب يا حيدر، هل يوجد روايات مخالفة للعقل في كتاب الكافي؟ كل شيء يوجد. طيب المراجع اللي هم بقى نواب الامام عندك الذين تتبعهم، لماذا لم ينقوا كتاب الكافي ويسموه بصحيح الكافي؟ الروايات التي وصلت لدينا عن طريق معتبر وموثوق وموثقة يؤخذ بها، اما الروايات التي طريق سندها ليس بصحيح او ليس واصل صحيح. يا حيدر سيدك الخوئي قال بان كثرة الروايات تورث القطع بصدور بعضها عن الائمة الاطهار، كثرة روايات تحريف القرآن تورث القطع، انه ورد عند البعد في الصوت يقطع هذا الكلام. الخوئي قال ان كثرة روايات التحريف تورث القطع بثبوت بعضها عن الائمة المعصومين يا حيدر. ما فهمت العبارة، شو يعني تورث؟ يعني يقصد ان يوجد اكثر من 2000 رواية في الكتب تقول بتحريف القرآن، فيقول كثرة هذه الروايات وان رددنا اغلبها لكن تورث ان ورد بعضها صحيحا عن الائمة سلام الله عليهم. لا اعتقد بهذا الكلام يصدر من هكذا مرجع كالسيد الخوي. ايوه، لذلك يا حيدر انا اقول لك المراجع دول ضلال، والله ورد عن الخوي لكن المراجع ضلال. احترم نفسك. حاضر يا حيدر، حدودك، حاضر، تتجاوز حدود الادب والاخلاق. حاضر، بس المراجع ليس ضلال، المراجع هم الذين ارشدوا الناس الى الطريق الحق والطريق الهدايه، لان اغلب الناس لا يعرفون. طيب يا حيدر، بما انك تعصبت للمراجع جامد قوي كده وما تعصبتش للقرآن بنفس التعصب، ليه يا حيدر صادق الشيرازي والشيرازية إلى أمور دينهم حيدر بالطريقة الصحيحة الحاقة. طب اسمعني، ليه يا حيدر الشيرازية بيكفروا الصدرية؟ يعني ياسر الحبيب على قناة فدك يقول عن مقتدى الصدر هذا خيبلنا، هذا موطينا. اي والله. وإن كان وما الإشكال وإن كان يعني المعتقدي أرسمه وعقيدتي على ياسر الحبيب او على غيره، مع العلم اني لم اتابعه ولم اسمع له هذا الكلام كما تقول انت. انت تتبع ياسر، انت بتقلد، انت بتحب ياسر الخسيس؟ اولا قلنا ادبيات الحوار لا تتجاوز، عندما تحدثت قبل قليل معك انت لم تقبل بهذا الاسلوب من الحوار. انت تحب ياسر على اي شخص او اي انسان، بس انا لا اتجاوز عن ياسر الخبيث. والله وكلاء للسيستاني ومشايخ من اتباع السيستاني معممين قالوا لي انهم يسمونه بياسر الخبيث فعلا. علي بنفسي. معممين قالوا لي انه يسمونه بياسر الخبيث فعلا. ياسر خبيث حبيب كل شيء يصير خلي يصير، ما يخصني. طيب يا حيدر، لان انا تعبت الان والله، يعني بجد انت رفعت ضغطي، بس ابلغك يا حيدر اولا انا احييك، اولا انك رفضت عقيده القرآن تحريف القرآن اللي بيقول بها زنادقه الاخباريه. انت الان يا حيدر في برنامج بث مباشر مع رامي عيسى، يستمع اليك الكثير الان على اليوتيوب والله، وهم يستمعون لك من بدايه البث، ويعني بينا لكم عده عقائد في الاول، ان الحمد لله رفضت كفريات الشيعه، رفضت من يطعن في عرض النبي صلى الله عليه وسلم، وترفض الغلو والبدع والضلالات في معتقد الشيعه يا حيدر. ونحن من هنا يا سيد نعم
نحن السيد السيستاني الله يحفظه يقول أنفسنا السنة. الله، السيد السيستاني يقول أنفسنا السنة. نعم موجودة، أرجع لها، يقول أنفسنا السنة. أتحداك هاتها لي الآن، يلا. لا يقبل يلا. بالتجاوز، أتحداك. ولا يقبل بالسب، ولا يقبل بالشتيمة. عموما هو مش ما قالش كده، بس أنا هقول لك بس حيدر نقطة أخيرة كده. ارجع، لا موجودة وموثقة، السيد السيستاني قال أنفسنا السنة. طيب هل عمر بن الخطاب نحن ليس لدينا عمر بن الخطاب رضي الله عنه هو نفسه علي بن ابي طالب رضي الله عنه، صح؟ لان ده سني وده شيعي زي ما انت بتقول مثلا، صح؟ والمجتمع الإسلامي. لا، عمر نفسه علي. عمر نفسه علي. نعم. عمر بن الخطاب نفسه علي بن ابي طالب. أكيد اثنين، عمر وعلي. بس هو نفسه برضه، لان ده سني. عمر سني وعلي شيعي، ده عندك يعني. لا، الإمام علي كذلك سنة، لأنه طبق سنة الرسول صلى الله عليه وآله. الحمد لله، يعني الإمام علي ليس من الاثني عشرية، الحمد لله، كما رأيتم آية الله العظمى، آية الله كما رأينا الآن يا أيها المشاهد الكريم. هذا اعتراف من الشيخ حيدر الكاظم، والشيخ حيدر آية الله العظمى الشيخ حيدر الكاظم كما لأنه طبق سنة الرسول صلى الله عليه وآله. عموما شكرا لك يا حيدر، وإن شاء الله يكون بيننا تواصل واتصالات إن شاء الله. نسأل الله أن يحفظ الجميع ويبعدنا على الفرقة والتفرقة، ويحمي الأمة الإسلامية والمجتمع الإسلامي جمعاء. آمين. أنت بتقدم برنامج في راديو بغداد؟ أنا أستاذ فقير أسرح بشياهي. لا مجال، أنت صوتك فكرني بمذيع كده. ماشي يا حيدر، شكرا لك يا حيدر، وتشرفنا بيك، وإن شاء الله نتواصل معك مرة أخرى يا حيدر. شكرا لك.